سيد القاضي، هاي الدعوة الثانية، دخلهم. خليه نادي عليهم. تفضلوا. تفضل تفضل، استريح، تفضل. السلام ورحمة الله. ان شاء الله دعوة الزواج ابني؟ طلاق. احسن، اريد اخلص منك. على كيفكم ولدي، استهدوا بالرحمن. صار لك قد متزوج؟ شهرين. لا بابا، ترى ابغض الحلال عند الله الطلاق، شوي الاستهداء، الله يستهديك. سيدي، ططوة. انت تطاو. فلحظة صبر واقفوا. بس سؤال بنتي، شنو معنى كلمة ططو؟ التطاو الذكر مع التطوة. حلو. زين، ابني، شنو الاسباب اللي دفعتك انه تطلق البنية؟ سيادة القاضي، فدوى عينك، ما يؤمن بالقضاء والقدر. سيدي، راح احكي لك وانت فسر. والله تفضل. انت القاضي. اول ما تعرفت عليها هي زحفت لي. قاعد نحكي بالحمام، وقع التليفون وانكسر. هو اثول، اكو واحد يفوت التليفون ويا الحمام؟ شنو هو، صابونه؟ والله غسل عليك، العفو، سكتي يا بنتي، كمل. سيدي، انا وياها قاعد نحكي كاميرا، اللابتوب احترق. هو مخليه على الطباخ. يعني اكو واحد يخلي؟ اثول، قلت لك اثول على الوالد. لا. إيه؟ سيدي، عوف هاي. زين. رحنا نخطبها. إيه. ام الدعم ها. هي ثولة عمتي، فدوى عينها. ها. نبع عمتي ثول. تحكي على امك. على كل ماكو اشكال، كمل ابني بعد الاسباب هاي غير مقنعة جدا، غير مقنعه، قضاء وقدر. ها، مو واقع لك سيدي. زين. رحنا نتزوج. فد لحظة صبر، واقعه الي؟ إيه؟ انت تاخذ باجله؟ قاضي قدامك. واقع لها. 76 سنة قاضي. لها واقع. 25 سنة اني احكم، 23 سنة انا اعطس، انت صرت تحكي؟ سيادة القاضي، سؤال، ليش تشقد عمرك؟ اني عمري 32 سنة. 25 سنة. سيدي، رحنا القاضي الوحيد بالعراق عمره 7 سنين ويحكم، كمل حبيبي. سيدي، تزوجتها، بالعرس ابوي انجلط ومات. هو كان مريض ونفسه دنيا وضارب تشريب، انا شو علي؟ اوه، الوالد كرش، كمل. ها، قبل اسبوعين عيد ميلادك لو لا؟ قبل اسبوعين عيد ميلادها، سجل يمك. بيتنا احترق. اختي احترقت. بس فد لحظه، وين وصلت؟ اختك؟ بيتنا احترق. اي، وراها؟ اختي احترقت. اختك احترقت، ايه. اختي احترقت. زين. خالي احترق. بيبيتي كانت فوق احترقت، طلعناهم بس تراب. سؤال، اختك وبيتكم احترقوا. اي. خالك ايش جابه يمكم؟ خالي مفلش بيته وسكن يمنا. حلو. 3 اشهر، 4 اشهر، لك عيني صار له سنة محمض على معدتنا. سيادة القاضي، طلقني فدوى عينك. يلا. طلقني رحمه لوالديك، يستر على عرضك. انا ما اقدر، هذا ابغض الحلال عند الله. تاجيل. راح. تاجيل. سيدي، راح تقرط العشيرة، والله راح تاجيل. تقرطهم. ابني، تاجيل على منا الشهر. خطيه المنطقة سابع جار تاذى، والله سابع. تاجيل ابني، يلا توكل. عساها بحظك وببختك ان شاء الله. تفضل سيد القاضي. هاي دعوه؟ لا، هذا كتاب اجى من فوق لحضرتك. تفضل ابني، تفضل. والله هذا الكتاب مجلس القضاء الأعلى، أكيد أنا قبل ما أقرأ أكيد أكيد ترقية، هاي دائما يسووها ويا كل 6 أشهر. تم إقالة شنو؟ لك هاي صدق تطوى، لك تطاو تطاو، تعال بسرعة، وين هذا؟ نعم سيدي. لك وين واقف ورا الباب؟ لا، بس هو صح. لك هاي تطوى، لك هاي منين جبت؟ طلقني. إيه، الله يبشرك بالخير. قلم، ادري ايش تبوس براس العبد، توخر يا حبيبي. طالق طالق طالق، اقالتني، الله لا يوفقها، الله لا يوفقها.